أيضا بعض التحديات التي تتحدث عنها لغة الأرقام. على سبيل المثال للحصر، 49% من الطلبة يغادرون الجامعة قبل الحصول على الشهادة. إضافة إلى ذلك 18.7% من الطلبة من خريجي الجامعات يدخلون بشكل مباشر إلى البطالة. عدد الباحثين علميا 1200 على ما أعتقد، أو ما يزيد بقليل لكل مليون مواطن. هناك مجموعة من التحديات التي ترتبط بالشهادة الجامعية، بسوق الشغل، ولكن أيضا بالبحث العلمي الذي تنظن بين الأرقام جميع المشاهدين وجميع المواطنين كيعرفوها. تكلمتي عليها 49% بالنسبة للهدر الجامعي. اليوم عندنا ظروف اللي هذه الحكومة جات وصابتها في الطريق ديالها. ما كنقولوا ماشي فيه تراكم. اي حكومه جات خصها تعمل باش ترفع هاد التحديات وتواجهها. والجامعي اللي غادي يكون تغيير كبير اللي ما عمره ما كان اكثر من 20 سنه، والجامعه المغربيه ما واجهاتش بحال هذا التحدي. مثلا ابرز ملامح هذا التغيير، اولا جميع الاجازات كلهم غادي نراجعوهم، وراجعنا البرمجه ديالهم. جميع الجامعات شاركوا في التحول اللي هو تحول اللي غادي يكون قطيعه مع اللي كان من قبل. جميع البرامج، جميع الاجازات اللي قلنا غادي نعملوا ورقه بيضاء، وغادي نشوفوا اشنا هو المخرجات اللي بغينا من شابه وشاب ديال الاجازه ديال اللي تكون عندهم 21 22 عام. اشنو بغينا، شنو كننتظروا منهم كمجتمع، ونزلنا اشنو هما البرامج اللي خصنا نعملوا في جميع التخصصات. ما غاديش نتعاماو على المشكل الكبير اللي كاين اليوم ديال سوق الشغل، وهو اللغات الحيه، الانجليزيه، الفرنسيه، الاسبانيه. هذا غادي يولي يكون فيه اشهاد في اللغه ديال التدريس، واشهاد في اللغه اجنبيه اللي غادي يختارها الطالبه والطالب. وكذلك هذه المهارات الذاتيه والكفاءات الافقيه اللي تنتكلموا عليها منذ سنين، لان كنعرفوا اليوم وتنظن بان منذ 10 سنوات ولا 15 عام اليوم فهمنا في الجامعات وتنظن في المجتمعات بان التمكين ولا هو الاساس. ما بقاش غير التلقين.